السلام عليكم. وعليك السلام والرحمة. معاي وسيم يوسف الورد ضد الحرارة والبرد. أخوك وسيم. معاك عبود XR ابن عم المراد على مدار من سوريا، من الجرية، من غرفة ضيوف، من الدارة الكبيرة، تتقبل عجب لي. هذه قصيد ولا سبة؟ هذا تعريف لي يا شيخ وسيم. المهم الحزريد اقول لك موضوع، معلش اقول لك موضوع. تقدر تقول على الهوا عادي عندك؟ يا ابو اني كل شيء عادي عندي، اني ماشي الهوا وحتى بدي اقوله على الهوا. كم عمرك؟ 20 سنة من العطاء. الله يزيدك العمر ويا رب ويزيدك نور ويعينك على بر والديك، قول امين. امين يا رب. المهم الشيخ الحزموبي مثل يقول بس صار 20 جوزوهم مو بس خاووهم. لا لا لا. شلون لا لا، انت ايش عرفك؟ طيب والخبر اللي سمعناه انه قمشطاين اول مسوي دراسة وقايل ازلمة على 20 لازم مرة، هذا الخبر صحيح ولا مو صحيح؟ غير صحيح هذا. خيو من الاخير انا زلمة كذاب وبدي اتجوز هيك، بدي اتجوز صلبطة، صار عمري 20 وماني مستنى الموسم، ويلا حلها. انت داهية. ليه صرت مثل ابوي لانه بدي اتجوز يعني؟ انت مصيبة يا ولد، انت ما انت سهل. ها شيخ بالله ايش رايك فيني؟ تنفع محاور اخبار. شنو شيخ محور اخبار؟ اني بنظرها على طول تظل تقول لي انت محور الكون. المهم شنو مشان موضوعنا؟ انا اريد رقم موبايلك، تسمح لي ولا؟ ايه بتفكر بعد. يا ولا يا شيخ مو هيك قصدي، اسمعني انت خليني اكمل لك فكرتي مشان نتفاهم دي شيخ. خلاص بسمعك تحت الهوا. okay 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 thank you.